السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد، وصفة جديدة، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله كما تتشوفوا غادي نحضر معاكم الفقاس اللي بالكوك، تيجي لذيذ بزاف وخطير خطير خطير بزاف. عرفتوا راه تيذوب في الفم، تيذوب في الفم، وبهاد المقادير اللي غادي نعطيكم مضبوطين، غير جربوهم راه ما تيتهرس ما والو. عرفتوا سميتو، انا قسمت معاكم وحده بغيت نوريكم من الداخل بحال تيجي مرمل مع داك الكوك وتيعطيه واحد اللذة لذيذ لذيذ بزاف. المهم نتمنى اللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة، واللي تيشوف القناة ديالي اول مرة نتمنى يشترك. ودابا ندوزو على بركة الله المقادير وطريقه التحضير. هنايا عندنا في المقادير كما تتشاهدوا عندنا كاس ديال سنيده، كاس ونص ديال الكوك. هنايا راه بينا لكم غير كاس، ولكن راه نزيدو نص كاس ديال الكوك، جوج كيسان ديال الزيت، جوج خمارات فانيا، نسكافيه اللي نخلط مع البيض باش ندهنو، شوية الملحة، وخمسة البيضات اللي غديرهم كاملين، وحده غدير غير البيض ديالها والصفر لا. على فكرة هاد الفقاس راه شاركته معكم لوستي راه ما نقولش لكم راه تتصرع الفقاس، ما نقولش لكم راه خطير لا هاد الفقاس ولا الفقاس الاخرين بمقادير وحدين اخرين، ان شاء الله من بعد عاد تشاركهم معاكم. هنايا كما تيبان لكم عدير خمسة البيضات، وقلت لكم وحده عدير غير البياض والصفار ديالها عتخليه. على فكرة كاع اللي تيذوق هاد الفقاس ولا الفقاس الاخر تيقول له اعطيني المقادير والطريقة ديال التحضير، راه تيجي خطير. هنايا عضيف دوك جوج كيسان ديال الزيت، وعضيف كاس ديال سنيده. المهم المقادير كاملين عضيفهم من غير الخمارات اللي عتخليهم عضيفهم مع الدقيق، ولكن حنا كنا هنايا داوين نسات سميتو الخمارات ما ضافتهمش مع الدقيق، ولكن نتوما ضيفوهم مع الدقيق، هي خلاتهم حتى الاخر ودارتهم. صافي غتخلط هذا الخليط مزيان. من بعد عاد تزيد الدقيق، الدقيق راه تزيدو تدريجيا تشوف القوام اللي غادي يعطيها. المهم هنايا كما قلت لكم راه ضافت الكوك لكاس كبير ديال العنبه. المهم هاد العبار راه عطاتو لكم بكاس العنبه باش عبرات كاس العنبه، وراه تيخرج كمية كثيرة. انا داك الطبسيل راه ما حطيتش فيه كلشي، راه بقى شي حاجة راه حطيت في الطبسيل غير اللي صورت به. هنايا عاد تبدا تضيف في الدقيق، صافي عاد تبدا تجمع غير بيديها هكانيه غير بشوية، راه عارفين الحلوة والفقاس وداك الشيء راه ما تيتدلكوش، غير تتجمع وصافي باش ينسجم داك الخليط مع بعضياته. هنايا دارت زلافه ديال الدقيق، من بعد الزلافه الثانية ماشي عاد تضيفها كاملة في خطره، غتبقى تضيف بشوية بشوية، حيت على حسب الدقيق، كاين الدقيق اللي تيشرب، وما تنساوش الكوك حتى هو راه تيشرب. هادشي علاش الدقيق تضيفوه تتشوفوا ديك الساعة العجينة دابا تشوفوا القوام ديالها كي خلاتو. هنايا راه خلاتو شوية مرخي حيت قالت لي الكوك تيشرب. صافي هنايا تبدا تخلط، من بعد تبدا تزيد الدقيق كما قلت لكم الزلافه الثانية تزيدها تدريجيا، عاد تزيد تقريبا زلافه مع عامراش ديال الدقيق حيت خلات منها واحد شوية. كما تتشاهدوا جمعت العجينة، قسمتها على 6 الكرات، وما تخافوش واخا تتبقى تلصق في اليد. انتم شوفوا راه داك الكوك راه تيشرب دابا، راه ما تتلصق ما والو. دهنوا غير يديكم بواحد شوية ديال الزيت صافي. ديروا نشكلهم على شكل حرابل هكا طوالين، شكل طولي. عاد تحطهم في الطاوه ديال الفران، عاد دهنهم بشوية بصفر بيضة وديك ال sachet ديال القهوة ديال نيسكافي وشوية ديال الحليب صافي. وتقبهم بواحد البره، ضروري بره ولا فنيته ولا، المهم باش ما تقبتوهم، غير باش ما يتنفخوش وما يطرطقش لينا يتشتت ولا شي حاجة، فهمتوا؟ صافي. ومن بعد ملي تدهنهم عاد زينهم بشكل فرشيطه هكا شريطات من الفوق، وتدخلهم الفران اللي تيكون بارد وتتكون مشعله غير لتحتاني صافي. ملي تيصفر من التحت وتيكون شد في راسو تهبطوا لتحت، تيكون صافي من الفوق تاني صفر صافي. وطفي عليه وتغطيه بواحد الزيف اللي تيكون فازق، ولا جمعي في زيف فازق. المهم الا كان عندك الوقت من الاحسن يبات، ما كانش غديروه مع الصباح وفي العشية تقطعوه وتقادوه. انتم كما تيبان لكم تبارك الله راه تنفاخ، وما نقولش لكم راه جا واعر واعر الصراحة. هنايا صافي من بعد هذا النهار الاخر شداتو هنايا، خاص موس يكون ماضي، هاد الموس ديال حادي يكون هكا يكون ماضي مزيان صافي. عاد تبدا تقطع صافي، وملي تقطعوه عاد تعاود ديرو تاني في الفران. ملي تشعليه المهم يطيب من الفوق، تكوني مشعله الفران، المهم كل واحد على حساب الفران ديالو، ولكن ملي تيطيب ضروري خاصك تقلبيه باش تاني يحمر من الجهة الاخرى صافي. وتتقدميه بصحة وراحة. راه ما نقولش لكم راه تيجي لذيذ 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 بزاف، غير جربوه بهاد المقادير اللي عطيتكم، راه تيجي واعر وما تشبعيش منه صراحة. هاد الفقاص واعر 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 بزاف على ضمانتي، غير جربوه. وهكا نجي معكم انا نهاية الفيديو. اللي ما مشتركش في القناة نتمنى يشترك في القناة، واللي شاف قناتي اول مرة نتمنى يشترك ويدير لي واحد abonné ويدير لي واحد تعليق يكون زوين هكا تشجيعات لينا. وهكذا نوصل معكم نهاية الفيديو، بسلامه عليكم.